ما شتيش فلانه يا اختي شحال دايرة ديال الذهب. هاد الهضرة هادي كنسمعها من عند العيالات فاش كيشوفوا شي وحده في شي مناسبة معمره يدها بهاد ال bracelet هادو ديال ال plaqué or، كيسحابها مسكينه واش الذهب، وكتجي تعاودها لصحاباتها اختي ميسر عليها الله ودايره بزاف ديال الذهب، وهي راه غير دايرة plaqué or. Plaqué or راه هاد 500 درهم غادي تعمري عنقك وودنك وايديك وكلشي 500 درهم، وحاجه مزيانه. هانتوما ضربوا لي على هاد ال bracelets هادو فيهم خاتم، كل واحد في هادو فيهم خاتم. بحال هاد الخاتم هذا ها هو ال bracelet ديالو هو هذا، بحال هذا ها هو bracelet ديالو، بحال هذا ها هو bracelet ديالو، بحال هذا ها هو bracelet ديالو. كل واحد عنده bracelet ديالو وكيتباع. هادو 90 درهم دايرين. واللي بغات شي حاجة تصيفط لنا في هذا الواتساب هذا، ومرحبا بكم عندنا. هذا الديكور ديالو كيدير ها هو.